السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ صباحكم مبروك اللي كيتفرج في الصباح، ومساء النور اللي كيتفرج في العشيه. كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم معكم روتين جديد. خليونا من الروتينات، من الروتين. المهم اليوم الديبلاسمون تبدل، ما بقيتش في بلاصه اللي كنت خدام فيها. المهم شي ايامات بلاصه واحد الدري من ما يرجع. اليوم خدام في دار بوعزه ان شاء الله كما كتشوفوا. احنا هنا نيت في دار بوعزه خدامين هنا. المهم خليكم معنا نشوفوا هاد النهار كي غيدوز في دار بوعزه، ونشوفوا الخدمه كيفاش دايره هنا. واخا الخدمه هنا ماشي ديال التصوير، فهمتي؟ عاد ديرونجمون هذاك الشيء، ماشي شي حاجه اللي غتصور فيها ولا شي حاجه. المهم انتم معنا هنا في دار بوعزه. سمحوا لي اخوتي راه الله فاطر. المهم انتم معايا هنا في دار بوعزه كما كتشوفوا. المهم تعرفوا انتم على دار بوعزه كي دايره. المنطقه اللي سياحيه وزوينه بزاف صراحه، الله البحر ديالها زوين. في الصيف تبارك الله انا راه ما تلقاش بلاصه تسكنها في الصيف، وعا الناس نقيين، ما كاينش داك بوزبال ولا داك بنادم موسخ ولا على العائلات وداك الشيء زويون. المهم خليكم معنا، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. وكيف ديما ما تنساوش تبارطاجيو ودعموا. راكم عارفين اخوتي، وتهلاو ليا في راسكم، وخليكم مع الفيديو. تنتلاقاو عاوتاني. تهلاو. خوتي يلا باش ندخلو نضربو شي دويره لداخل، نريحو شويه، نتصنتو الصوت ديال البحر. صوت زوين صراحة، الله وحق الله إلا نفست على راسي اليوم واخا الخدمة وهادي. المهم الخدمة دازت اليوم زوينة، خدامين جنب البحر، وهادي القضية منفسة، وبنادم خدام ومرتاح، ما كاينش داك الضغوطات والصداع تاع الطونوبيلات المهم خليكم معنا وتصنتو نتوما الأجواء تاع البحر، فوجوا على راسكم شوية. واخا عاد التليفون ما كيفوج والو، كان ماشي مشكل، بنادم هو اللي فوج شوية وهادي، واخا الخدمة واخا شحال من حاجة. المهم نخليكم اخوتي، وتنتمنى الفيديو يعجبكم. تهلاو ليا في راسكم. حتى الفيديو الماجي ان شاء الله.